أنا مستنياك بقالي كتير. وحشة قوي الشقة دي. لا وذوقها كمان أوحش. صغيرة كمان ولا أنا بتهيألي؟ بقى هي دي بقى الشقة اللي أنت كنت هتتجوز فيها أنت وملك؟ خسارة. إيه اللي جابك هنا يا ريم؟ وعرفتي مكان الشقة دي إزاي؟ زيادة أنا مفيش تفصيلة عنك أنا معرفهاش. عيب لما تسأل سؤال زي ده. أنا بس جيت بصراحة عشان كان نفسي أسألك سؤال واحد. قولي حسيت بإيه بقى لما شفت ملاك بتتجوز واحد تاني غيرك؟ انتي سبب في كل اللي حصل ده. لو انتي ما كنتيش موجودة كانش هيحصل أي حاجة من ده. بس أنا كنت موجودة. كنت موجودة وهفضل على طول موجودة. وانتي إيه؟ انتي ما زهقتيش؟ ما تعبتيش؟ أنا خسرت كل حاجة. انتي الكابوس اللي مش عايز يخلص أبدا. ليه؟ ليه؟ والله العظيم مبسوطة جدا كمان. مبسوطة عشان شايفاك مكسور زي ما كسرتني. والله العظيم مبسوطة. عشان أنا ما استاهلش. والله أنا ما استاهل كل اللي حصل فيا. أنا غلطتي الوحيدة إن أنا حبيتك بجد. وانت كسرتني قوي وذلتني قوي. مشكلتي الوحيدة ان انا كنت بعدي كل ده بس عشان بحبك وانت ولا قدرت. بس انا دلوقتي مبسوطة. ايوه حاسة ان حقي بيرجع لي. بس انا بقى عندي فكرة حلوة. عندي فكرة حلوة جدا هتريحني. عشان زي ما انا ما كنتش عرفت ابقى معاك في حياتك انا هفضل الشبح اللي هيطاردك بقيت عمرك كله اللي مش هتعرف تخلص منه ابدا. انت عندك حق يا زياد. ايوه عندك حق. لما يعدموك وتجيلي هنعيش سوا هناك. ريهام عقلي. ريهام عقلي. ريهام عقلي. طيب طيب خلاص خلاص يا ريهام. خلاص يا ريهام خلاص خلاص ما تلاقي. بلاي. أنا بحبك أوي أوي. هفضل الشبح اللي هيطاردك لحد ما تجيلي.